السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله وسؤال أولمبيات الرياضيات. أوجد قيمة A زائد B. معنا هنا معادلة التالية: A تربيع ناقص B تربيع بتساوي 4، ومعادلة أخرى AB بتساوي 2. طبعا المطلوب إيجاد قيمة A زائد B. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات بجانب قوائم الأخرى، وهذه مسألة معادلات يوجد قائمة أخرى للمعادلات، شروحات وحلول مسائل متنوعة. نتمنى للجميع التوفيق. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا بنبدأ، هذه هتكون المعادلة رقم 1، وعندي هنا المعادلة دي هتكون رقم 2. طيب بتربيع المعادلة رقم 1 هنعمل عملية تربيع للمعادلة رقم 1 اللي كانت بتقول لي إن ال A تربيع ناقص ال B تربيع دي بتساوي الأربعة، فهنعمل هنا عملية تربيع للطرفين هنا. فبالتالي هنا القوس ده هنبتدي نتعامل معاه ونفكه. هنا هيكون A أس 4 زائد ال B أس 4 ناقص 2 الأول في التاني 2 A تربيع B تربيع دي بتساوي الأربعة تربيع بتكون بتساوي 16. هبتدي برضو هنا ال A أس 4 زائد ال B أس 4 دي هنقول هنا بتساوي، هنودي دي بإشارة مختلفة الناحية التانية، هتكون بتساوي هنا 16 زائد كام؟ زائد 2 A تربيع B تربيع. هنا برضو هيكون ال A أس 4 زائد ال B أس 4 دي بتساوي هنا 16 زائد الاتنين دي هنبتدي ان احنا ناخدها كعامل مشترك. هيكون معانا هنا الاتنين عامل مشترك، هيكون الباقي هنا ال A B. ممكن نقول الكل A تربيع لان دي A تربيع B تربيع، فممكن نقول هنا ال A تربيع. طيب انت هتلاحظ هنا من المعادلة رقم 2 كانت ال AB قيمتها بكام؟ ب2، يبقى اذا هنتعوض عن قيمتها ب2، فبالتالي هيكون معانا هنا ال A أس 4 زائد ال B أس 4 دي بتساوي ال16 زائد 2 في 2 تربيع. نوجد النواتج بتاعتنا هنا. هيكون هنا A أس 4 زائد ال B أس 4 بتساوي 16 زائد هنا 2 أس 2 ب4، 4 في 2 ب8، يبقى هنا هيكون الناتج 8، يبقى يكون A أس 4 زائد ال B أس 4 بتساوي، نجمع ال8 وال16 يكون الناتج معانا 24، وهتكون دي معايا المعادلة رقم 3. نحن نعلم ان احنا عندنا هنا الاكس زائد الواي الكل تربيع دي بتساوي اكس تربيع زائد الواي تربيع زائد 2 اكس واي. هنا بوضع الاكس بدل الاكس هنضع بتساوي a تربيع، والواي هتكون بتساوي b تربيع. فبناء على الكلام ده هيكون معاك هنا a تربيع زائد ال b تربيع هنا الكل تربيع دي بتساوي A أس 4 زائد ال B أس 4 زائد 2 A تربيع B تربيع. هنا هناخد الاتنين دي كعامل مشترك، يعني هيكون معانا ال A تربيع زائد ال B تربيع الكل هنا تربيع دي بتساوي A أس 4 زائد ال B أس 4 زائد 2 كعامل مشترك. 2 بقى هنا هناخد طبعا A تربيع و B تربيع، هنخلي الكل تربيع هنا، يبقى A B عشان نعوض عن قيمة مين؟ نعوض عن قيمة A B اللي هي موجودة معانا هنا، قيمتها كانت بتساوي 2. نعوض عن القيمة بتاعتها ب2، فبالتالي هيكون معانا ال A تربيع زائد ال B تربيع الكل ده تربيع، ده بيساوي هنا ال A أس 4 زائد ال B أس 4 زائد هنا الاتنين مضروبة في ال AB، اتفقنا ان هي 2 تربيع.
وهتلاحظ أيضا من المعادلة رقم 3 اللي إيه أس 4 زائد ب أس 4 كانت بتساوي 24، فهتعوض عن القيمة دي بقيمتها كام؟ 24. فهيكون كالتالي، يبقى هنا ال A تربيع زائد ال B تربيع الكل هنا تربيع دي بتساوي 24 زائد هنا 2 في كام؟ 2 في 4، دي 4 طبعا لأن 2 أس 2 ب4. فهيكون ال A تربيع زائد ال B تربيع الكل هنا تربيع دي بتساوي هنا 2 في 4، ده هتكون الناتج هنا 8، يبقى 8 نجمعها مع ال24 هيكون الناتج معايا كام؟ 32. يبقى هنا الناتج بتاعنا ب32. طب هنا انا عايز اخلص من التربيع اللي هنا، فهعمل ايه؟ هاخد الجذر التربيعي للطرفين، هنا هاخد جذر تربيعي وهنا ايضا هيكون معاك جذر التربيعي. طبعا التربيع ده هيروح مع الجذر، فبالتالي ده هتكون A تربيع زائد ال B تربيع دي بتساوي هنا موجب او سالب جذر كام؟ جذر ال 32 ممكن نفكها ل 16 في 2، 16 في 2 بتعطي 32. فبالتالي ال A تربيع زائد ال B هنا تربيع بتساوي موجب او سالب، هنا ال 16 جذرها كام؟ هنا 4 جذر كام؟ 4 جذر 2. طيب هنا عندنا ان ال A زائد ال B الكل تربيع دي اما نيجي نفكها يعني A تربيع زائد ال B تربيع زائد 2 الأول في التاني 2A B. فبالتالي ال A زائد ال B الكل هنا تربيع دي هتساوي، هنعوض بقى ال A زائد ال B A تربيع زائد ال B تربيع هي لسه جايبينها القيمة دي، يبقى هنا موجب أو سالب 4 جذر 2 زائد 2 ال A B ب2 موجودة من المعطيات موجودة، يبقى 2 في 2 ب4 أيضا لأن دي 2 في 2. فبالتالي هيكون ال A زائد ال B الكل هنا تربيع بتساوي، هنخلي الأربعة دي هنا في البداية 4 أهي، موجب أو سالب هنا 4 جذر 2. يعني إيه الكلام ده؟ يعني هنا ال A زائد ال B الكل هنا تربيع دي هتساوي معاك هنا 4 موجب 4 جذر كام؟ جذر 2. وفي نفس الوقت هنا ال A زائد ال B الكل هنا تربيع دي هتساوي ال4 هنا سالب 4 جذر 2. طيب هنا في الجزء ده هتكون أكبر من أو تساوي الصفر، وهنا أكبر من الصفر، هنا الصفر هنا أكبر وبالتالي هنا. طيب بالنظر كده أيهما الصحيح اللي ممكن إن احنا نشتغل عليه؟ أكيد الأولى دي، يبقى الأولى دي هي اللي هتأدي إيه للحل الصحيح، اللي دي هتبقى إكس مش هتأدي الحل، دي هتكون خطأ. فبالتالي هيكون معانا ال A زائد ال B الكل هنا تربيع دي بتساوي هنا 4 زائد 4 جذر 2. هناخد طبعا هنا الجذر التربيعي للطرفين معانا هنا، يبقى التربيع ده راح مع الجذر، فهيكون ال A زائد ال B بتساوي موجب أو سالب هنا جذر 4 ضروبة في الواحد زائد جذر ايه 2، يعني دي بتساوي موجب أو سالب 2 جذر ايه جذر 1 زائد جذر 2. وهذا هو ايه الحل بتاعنا. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.